بونجور. بدنا نكفي اليوم بالبارتي 2 من الشابيتر 9 دروات. بدنا نحكي عن دروات بيربنديكولار. عم بيقلي en observant une cœur on remarque que deux de ses côtés sont perpendiculaires, ils forment donc un angle droit. إذا جبنا الكور راجل الكور، هاي الكور مثل ما شايفين هي الموجودة بالفيجور، عندها دو كوتي. مثلا هي الكور بالأساس عندها 3 كوتي، 1 2 3. اثنين من هول الكوتي اللي هن هيدا الكوتي وهيدا الكوتي فورم ان انجل 3 انتر او، في بيناتهم انجل 3 مثل ما شايفين هون او مثل ما شايفون هون. هذا الانجل دروا، يعني بقدر اقول انه هون اثنين كوتي هن بيربنديكولار، يعني انا من خلال هاي الكور رح اعرف انه اثنين دروات perpendiculaires. خلينا نشوف كيف. Le cœur permet de tracer deux droites perpendiculaires ou de vérifier si deux droites coupent perpendiculairement ou si elles se coupent suivant un angle droit. On écrit AB perpendiculaire à MN, on lit AB est perpendiculaire à MN. Elle donne 4 angles droits. خلينا نشوف كيف. أول شيء كيف بتخلينا نعمل تراس لانجل دروات للكور. مثلا هون نحن قلنا في بقلبها اثنين كوتي بيربنديكولار اللي هن هذا الكوتي وهذا الكوتي. شو بعمل؟ بيجي برسم كوتي هون او دروات هون، وتاني دروات برسمه من هون مثل ما شايفين. هيدا اول دروات رسمته هيك، قمت رسمت تاني دروات من هون، بده يكون كونفوندي على هيدي الكوتي، ودروات بده يكون كونفوندي على هيدي الكوتي، بيطلعوا برسمهم بيطلعوا بيربنديكولار. طيب كيف بعمل فيريفيكاسيون انه اثنين دروات بيربنديكولار؟ كمان بيجي بستخدم الاكور، بروح بعمل انه بشوف انه في بيناتهم انجل دروات. كيف؟ مثل ما شايفين هون عندنا اثنين دروات ا بي ام ان، بدي اعمل فيريفيكاسيون هن بيربنديكولار. بجيب الاكور بحطها عند اول دروات بهذا الشكل. انا اللي بدي استخدمهم بالاكور هن دو كوتي بيربنديكولار، يعني هيدي الكوتي وهيدي الكوتي. بحط وحده من هون اثنين كوتي على اول دروات. مثلا حطيت انا هاي الكوتي عند الام ان، وبضلني بظبطها لحتى اوصل على البوينت انترسكسيون بينها وبين الا بي. طيب بشوف الا بي طلع كونفوندي مع لوتر كوتي، يعني هاي قلنا اول كوتي من الانجل بيربنديكولار، هاي تاني كوتي منه. اول كوتي حطيناه عند اول دروات اللي هو الام ان، لحتى يطلع الابي بيربنديكولار عليها بده يكون الابي كونفوندي مع تاني كوتي، يعني مع هاي الكوتي مثل ما شايفين هون بالرسمه. اول كوتي طلع هون، تاني هون. بس وين هاي البوان بده يكون او الانجل دروا بده يكون على البوان دانترسكسيون انتر لي دو دروات. اذا ما كان على البوان دانترسكسيون ما بيمشي الحال. حطيناها هيك، طلعوا شو في بيناتهم انجل دروا، يعني طلعوا بيربنديكولار. بهذا الشكل بنعمل فيريفيكاسيون لدو دروات انه بيربنديكولار. طيب هلا الباراليل دروات باراليل لو دو دروات اكس اي زد تي، اكس اي زد تي هيدا اول دروات، هيدا تاني دروات، نو سو رونكونتر جامي. اذا ملاحظين هيدا قد ما نكفي فيه وهيدا قد ما نكفي فيهم، هون اثنين دروات قد ما نكفي فيهم ما بيلتقوا ابدا. نو سو رونكونتر جامي ميم سي اون لي برولونج، قد ما نطولناهم ال سون باراليل. بس يكون في عندنا دو دروات نو سو رونكونتر جامي بيكونوا باراليل. Et l'on lit x, y est parallèle à zt. Deux droites parallèles conservent toujours entre eux la même distance. يعني هون distance بيناتهم على طول من هون قد من هون قد من هون قد من هون، بتضل الديستانس بيناتهم le même. هاي بالنسبة لدو دروات parallèles. أما ب deux droites qui se rencontrent. Si deux droites se rencontrent en un point، هونيك فوق البيربنديكولار رونكونتر، بس عملوا بيناتهم انجل دروا، بينما هون رونكونتر كالكونغ مثل ما شايفين. هيدا الدروات وهيدا الدروات رونكونتر. هيدا الدروات اذا طولته عملت له برولونجيمون، وهيدا الدروات اذا عملت له برولونجيمون، les deux droites se rencontrent. Si deux droites se rencontrent en un point, c'est-à-dire s'ils ne sont pas parallèles, on dit qu'elles sont séquentes. صار في عندنا هون 3 بوزيسيون entre deux droites. première position بده يكونوا دروات perpendiculaires، deuxième position relative هي دروات parallèles، troisième position هي séquente.